معاكم بنقل هوس الامريكان في لعبه البوكيمون، ومثل ما انتم شايفين احنا بمكان جديد وطاعوا الناس تركض، والله مينن. الموضوع وصل الى ان الناس تنزل تحت البحر وتحاول تصطاد بوكيمونات. شوفوا، ناس كبار وناس صغار، عوايل، شباب وبنات، وكلهم قاعد يلعبون هاللعبة. الشيء الجميل ان على كثر الناس اللي قاعد تلعب بوكيمون ما حصلت ولا واحد كويتي وخليجي قاعد يلعب. حقرا كان 6 6 6، اوب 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 اوب. حتى انت يا الميش. سوي مع الحبة والله. شنو هذا؟ احنا الخلاط. عبارة عن حلال guys. هذا المطعم حبيب الجماهير، طاعوا الزحمة، يحبونه ما ادري ليش، زحمة. صباحكم، حاليا متواجدين بالجامعة، نعم يا احباب بالجامعة، انا والميش، وهناك رهان، هل راح نلاقي ناس يلعبون بوكيمون؟ قاعد نتمشى بالجامعة، الخسران شنو؟ يعزم الثاني على العشاء. حاضر. انت تقول انه ما في ناس. صحيح. انا اقول راح نلقى ناس. يا جماعة والله كان ناس، ها. هذيل الاثنين قاعد يلعبون، وقاعد طاع group من هناك قاعد يلعبون. الآن مقابلة مع حجرف اللي راح يعطينا بعض المعلومات عن هذه اللعبة، معلومات و facts وحقائق راح يخبرنا عنها. أنا سمعت أن كل بوكيمون يعتمد على المنطقة اللي يكون فيها. صح. يعني شلون؟ يعني مثلا عندك Wartortle. بإسهاب أكثر. شنو؟ إسهاب أكثر. شنو ايش هذا؟ يبغى يشرح البوكيمونات. okay. إيه. اول شيء تلقى بوكيمونات المائية بالماي. البوكيمونات المائية بالماء، حلوين. البوكيمونات الصحراوية إيه؟ تلقاها مثلا بالصحراء ولا بالجامعه، باي مكان تلقاها عادي. حلوين. عندك البوكيمونات الصخريه تلقاها بالجبال. حلوين. والنباتيه تلقاها مثلا بحدائق حلوين. ولا باي مكان عادي. بوكيمون. شاربار. شيبة مو شاربار، ذبحت انت بشاربار. ها شو؟ شارازارد. شنو؟ توقف اللعبة هذه؟ والله لما تخلص هبتها. يعني انت تمشي على الهبة. أنا مع الهبة. يعني حجرف صاحب هبه. انا مع الهبة. قالوا الهبة ان الكل يقرع، تقرع؟ لا. ليش مع الهبة؟ مو كل مرة مع الهبة. ندردش بواقعية شوية ارجوك. okay. ارجوك، متى يكون حجرف مع الهبة ومتى يكون حجرف ضد الهبة؟ لما اكون يعني okay. يكون شنو؟ لا، لما اشوف يعني الهبة حلوة اي. يعني تصلح لي اي. اروح لها. بوكيمون يشرح لك. اي.